او مال العطور، يعني بكيفكم. باللون الذهبي، طلاء مالتها ثابت، والقاعدة زجاج مراية. متوفر الإطار مالتها بأكثر من شكل وسعرها 8000. وأيضا تعالوا خل أشوفكم هذا الشكل الدائري، كلش حلوة وسعرها أيضا 8000. شرشف نفرين وياه وجه مخدة. خل أشوفكم بقية الألوان مالته شقد حلوة. شوفوا جمال النقشة مالته شقد بسيطة، كلش حلوة، ولون أحلى من الثاني. شوفوا جمال اللون الأحمر قد حلو. وسعر القطعة 14750. راح تلقوه بالطابق الثاني قسم المفروشات. اليوم راح ادللكم بالستوريات الحلوة. تعالوا خل اشوفكم هذا set الشمعدان الثلاثي اللي مكون من ثلاث قطع باحجام متدرجة. الشيشة مالته زجاج وال stand باللون الذهبي، كلش حلو، ديكوره يخبل، وسعره الثلاث قطع 3500. set تلاجة ملابس متكونة من ست قطع أكريليك شفافة، شكلها كلش حلو وبسعر 1400. وديكور العنب اللي كلكم حبيتوه كريستال كلش حلو، ال stand مالته باللون الذهبي، متوفر بأكثر من لون وسعره 2000 دينار. وتعالوا وياي خل اشوفكم هاي المقدمة زجاج بهذا الشكل، شفافة بالحجم الوسط، شفافة وبيها خطين باللون الذهبي، كلش حلوة. خلونا نجيب الكيك الاشياء اللي انتم تريدوها وسعرها 5000. glass قصبة اكريليك بالحجم الكبير، شوفوا شكله شقد حلو، متوفر باكثر من لون، واحد احلى من الثاني. شوفوا جمال الرسومات مالته شقد حلوة، cute cute، وسعره قطعة 3000. علاقة بسمار شفافة لاصقة متكونة من ست قطع وسعرهم 1000 دينار. قالب كيك بالحجم الصغير بهذا الشكل زيتي وسعره قطعة 2000 دينار، راح تلقوه بالطابق الثاني. ساعة جدارية بهذا الجمال بالشكل الدائري، شوفوا الأرقام مالتها شقد حلوة. خل أشوفكم الشكل الثاني، كلش حلوات ومتوفرات بأكثر من لون وسعره قطعة 5000. رايد شحن بهذا الشكل، طبعا الإضاءة مالته كلش قوية، منا ومنا هم إضاءة، ويجي ويا الكيبل شحن مالته وبسعر 2750. الصابون الورقي رجع توفر من جديد بهذا الشكل، قطع صغيرة، هي صح صغيرة بس بيها رغوة كلش قوية، عطره كلش طيب، كلش مفيد لكم للسفرات وأبد ما ياخذ مكان، متوفر بأكثر من عطور وأكثر من لون وسعره 1000 دينار. غطوة نفر واحد، طبعا الخامة مالتها كلش ناعمة وكلش حلوة، متوفرة بأكثر من شكل وأكثر من لون وسعرها 8000. أيضا حبايبي متوفر نفرين، حجمها كبير ومتوفرة أيضا بأكثر من لون وبأكثر من شكل وسعرها 8750. شوفوا الشغلات الحلوة اللي نوفرها لكم. خل اشوفكم هاي المقدمة الشفافة كريستال تخبل، كلش حلوة، القاعدة مالتها ذهبية، تخلون بيها الشوكليت الفواكه، كلش حلوة وسعرها 3000. نظف سيراميك رغوة كلش نوعيته زينة وبسعر 1500. شغلاتنا الحلوة أبد ما تخلص. خل أشوفكم هاي الصينية الأكريليك والبلاستيك، الأكريليك مالتها شفاف كريستال كلش حلو وسعر القطعة 1750. قارورة.